شفتوا دوك اللي كانوا تيبوسوا اليد من هنا ومن هنا وتيتكبروا كذا، وما داروا الانقلاب الاول وما داروا الانقلاب الثاني، يعني هما اعداء الملكيه في حقها. شكرا للاخ في الرئاسه، وشكرا للاخوات والاخوه الذين شرفوني بالمشاركه في هذه اللحظه الدقيقه من تاريخ حزبكم وبالتالي من تاريخ وطنكم. وبالرغم من ان المناسبه شرط، فساحاول مع أن أزاوج بين موضوع اللقاء اللي هو من طبيعة فكرية وبين شرطه السياسي الذي يتطلب الخطابة بالمعنى الإيجابي لكلمة الخطابة، كما فعل أمينكم العام في النص التاريخي بمناسبة اجتماع المجلس الوطني للحزب. لدي 4 نقاط. أنا متفق مع كل الخطابات التي تؤكد اليوم بالنسبة إليكم خصوصا حول مسألة الوحدة، ذلك لأن خصوم الديمقراطية اليوم كل قوتهم في تفكيك خصومهم، كل قوتهم في تفكيك خصومهم. وهذه المعركة هي معركة دقيقة وحاسمة، ويجب الاعتراف بأن القوى المضادة للديمقراطية في المغرب نجحت في أنها فككت خصومها، وذلك كان مصدر نجاحها للأسف. واليوم أنا عندي اليقين أن الهدف من 5 أشهر البلوكاج ما سبقها وما تلاها بالضبط هو أن يوقفوا الحزب الذي يقود معركة الديمقراطية اليوم وما يرتبط بها من معارك الإصلاح والتنمية والتشغيل وإلى آخره. المقصود هو تقسيم حزبكم، وإذا كان تفتيته فهو أفضل. ولذلك أنا أعتبر بأن هذه الخطبة ديال الخطاب التاريخي للسي بكيران كان خارق للعادة. أنا أنصت إليه وتوقفت للتأمل فيه ساعة كاملة. بالطبع لدي ملاحظات، ولكن استراتيجية الخطاب التي اعتمدت مرجعية رئيسية هي السيرة النبوية كانت موفقة، ولكنها لا تكفي، لأن مسألة الوحدة مسألة معقدة ودقيقة، ولا يجوز أن نقتصر فيها على ما اقتصرنا عليه حتى الآن أو ما اضطررنا للاقتصار عليه حتى الآن. المسألة أعمق وأدق، وتحتاج بالخصوص إلى درجة متقدمة من إعمال الفكر، لأن في آخر المطاف كل ممارسة سديدة أو مخطئة خلفها وعي سديد أو مخطئ، ومن ثم في القضايا الفكرية لا تجوز المساومة، لا يجوز التنازلات. نتنازل في العمل السياسي، إنه موضوع تقديرات، والسياسة لا تسير سواء فيما بيننا أو مع خصومنا إلا بالمساومة، بما تقتضيه المساومة من تنازلات. ولكن المساومة لا يجوز أن تكون على حساب المبادئ، لأن عندما تكون المساومة على حساب المبادئ فتلك هي الانتهازية. والانتهازية في الحياة وليس فقط في السياسة مآلها الفشل دائما.
لأنه تفتح الباب لأمراض أخرى، الوصولية والأنانية والغدر والحلقية على مستوى التنظيم إلى آخره. والموكول إليه هذا الأمر في نظري وفي نظر التاريخ هو الشباب، لأنكم أنتم الذين لديكم الطاقة والوقت لكي تبذلوا في بناء حزبكم ما يحتاج إليه من بذل على صعيد الفكر. وبالمناسبة شعبكم لا يحتاج إلى مناضلين ينوبون عنه، الجماهير دائما مستعدة للتضحية ومستعدة للبذل. ما تحتاج إليه هو قيادة تقلل الخسارات وتعظم الأرباح، وذلك لا يتم بغير الوعي. هذا الوعي الذي له ذاكرة. أنا قلت لكم إن خطاب أمينكم العام، وفي الحقيقة ما بقاش أمينكم العام، أنا قلتها له، يعني هو زعيم رغم أنفه. هل واش هذا الشيء تيفرح ولا ما تيفرحش هذه حاجة أخرى، ولكن اللي عطى الله هو أن الشعب المغربي يصبح يتيم واحتاج إلى زعيم عنده ملك في الدولة، ويحتاج إلى زعيم في المجتمع. زعماء متفقين، ولكن دائما مشكلتنا في اليسار كنا زعماء بزاف وما عندنا الزعيم. وبالمناسبة الاتحاد الوطني للقوات الشعبية كان مشكلته كثرة الزعماء، كانوا كلهم متكافئين، المهدي بن بركة، عبد الله إبراهيم، عبد الرحيم بوعبيد، ولكن ما كانش واحد يستقطب. واستطاع الخصم أن يفجر تناقضات استراتيجياتهم الشخصية. غادي نقول لكم واحد الكلمة كان قالها الحسن الثاني في 63 على قضية الزعماء، قال أنا ما تنخافش في المغرب من ثورة، لأن البلاشفة نجحوا بشيئين. هذا هضرة الحسن الثاني بلينين، ولكن كان بقرب لينين زعماء يكافئونه زوج. أما إذا كانوا زعماء بلا زعيم مركزي نجمع عليه الكلمة إلى أن يبدو أن يحتاج الأمر إلى بديل بالطبع. ولكن فقط أريد أن أنبهكم إلى أنه سي بكيران اللي هو صناعة الحزب ولكن صناعة الوطن هو ما بقاش فقط، وأنا هذا اللي قلت ليه، أنت ما بقاش عندك الحق في أن تتصرف في نفسك كشخص أو كأمين عام حزب، الشعب كله تينتظرك، هذا اللي كاين، هذا اللي عطى الله. ولكن هذا لا يكفي، لأن الزعامة لها فضائل ولها أخطار، وأهم يعني ما يدرأ عنها الأخطار هو وعي القيادات الوسطى في الأحزاب، لأن وهذا ميزان لكم ما قالهاش السي الشوباني، أن الأحزاب الأخرى ولات عندها قيادة الفوق وقاعدة لتحت وما عندهاش قيادات وسطى في القطاعات، نساء شباب كذا إلى آخره، أو في الأقاليم والمناطق إلى آخره. والعدالة والتنمية حتى الآن نجح في أن يوفر هذه القيادة الوسطى والوسيطة، وأنا في نظري أهمها الشباب. ولكن الشباب خصو يشتغل في ميدان الفكر، وفي قضايا الفكر أنا بغيت نتكلم في قضية مفهوم الإصلاح. بغيت نضيف غير واحد التعقيب على السي الشوباني، أنا متفق معه على التوصيف المرحلة، فقط أريد أن أضيف إليه ما أعتقد أننا جديرون بأن نضيفه إليكم، هو أن خصنا نشوفوا الوضع جدلي وليس ساكنا. هناك فعلا وضعية ردة، وضعية تقهقر، وبالتالي نحن في شروط الدفاع وليس في شروط الهجوم. وفعلا هذه اللحظة للأسف
مختلفة عن اللحظة السابقة التي صعد فيها الحزب على إثر 20 فبراير، والتي كانت العالم كله في حركية. ولكن هل تغير الأمر استراتيجيا؟ لا، هناك مفارقة. أعداؤنا وخصومنا هم في هجوم تكتيكي، أما استراتيجيا هم في شروط الدفاع، ونحن في شروط دفاع تكتيكي. أما موضوعيا فنحن في شروط هجوم استراتيجي. وبالطبع الأمر أمر تقديري للقيادة، ولكن عندما تكون للقيادة قواعد منضبطة، لأن الانضباط في العمل السياسي مسألة حاسمة. ما يمكنش تعطي لواحد القيادة وتبقى تدخل معاه في التفاصيل، لا يجوز. عندما نقرر المبادئ ونقرر الاستراتيجيات والبرنامج، المنفذ يتصرف. ولاحظوا أن الخطاب الملكي الأخير الجوهري فيه هو مشكل الانضباط بالنسبة له الإدارة الدولة، بالنسبة لنا حنايا العمل السياسي الحزبي. لذلك التقدير أين نهجم وأين ندافع، هذا تقدير فيه ميزان القوة، وميزان القوة غير منسجم في المكان وفي الزمان. وضعيتنا في المدن ماشي هي وضعيتنا في الحكومة، وضعيتنا في المجتمع ماشي هي إلى آخره. ولهذا يوكل الأمر لمن يقود، ويستقوي القائد بانضباطية قواعده. وطبعا عندكم انتم القواعد المعروفة ديال أن القرار يتخذ والتنفيذ بالانضباط. وبالمناسبة ملي داروا هذاك الحزب ديال اللي الآن تقرر مصيره لأنه فشل. عرفتوا علاش فشل بعدا؟ بالمناسبة أنا رأيي كاين بزاف ما يتقال في الأمور الكبيرة، ولكن المباشر علاش تعطل الأمر حتى لهنا؟ بسبب الخطاب ديال البكيران في المجلس الوطني، لأنه اكتشفوا بأن الطرق اللي داروا باش فكوا الاتحاد الوطني للقوات الشعبية وفكوا الاتحاد الاشتراكي للقوات الشعبية وفكوا منظمة العمل الديمقراطي الشعبي ما نجحتش معكم. هو ما غضبش وما دارش رد فعل شخصي في الأول كان غادي يوقع فيه، ولكن الزيارة ديالو والتأمل ديالو والناس الذين ناقشوه، وفي نفس الوقت كان بيوضعوا الحزب في وضعية يا إما ويا إما، وفي الحالتين ينتصرون. عندما فشل هذا الرهان بعد رهانات سابقة، رهان الانتخابات، رهان 8 أكتوبر، رهان 5 شهور إلى آخره، ولكن آخر رهان ديال تاع حراميات فشل، وعندئذ منتج تاع حراميات لم يعد له موقع. إذن النقطة الثالثة هي اللي عندها طابع فكري، واسمحوا لي لأن الوقت للأسف والشرط لا يسعف، ولكن ما لا يدرك كله لا يترك جله. مفهوم الإصلاح أنا رأيي يجب أن نراجعه كمفهوم وليس كشعار، لأن الإصلاح أنتم تتعرفوا من الناحية المعرفية. إلا بغيتي تعرف شي حاجة تتعرفها إما بالجوهر الماهية، إما بالضد، إما بالتاريخ. ما ندخلش معكم بزاف لأن أنا التعريف بالماهية أنا ضده، لأنه فلسفيا حتى ابن تيمية تجاوزه. ماشي حتى ابن تيمية هو أول من تجاوز منطق أرسطو الذي كان يعتمد على شي حاجة اسمها الجوهر والعرض، وبالتالي الجوهر ثابت والعرض متحول. المنطق ديال التجريبي بين بأنه ما هو داخل التاريخ متحول، خارج التاريخ الله تبارك وتعالى هو الثابت الوحيد، كل شيء متغير. إذن غادي نحددوا الإصلاح بالمقارنة، أي بضده، وهو الفساد. ولكن ما هو الفساد؟ الفساد قبل أن يكون مصطلح أخلاقي هو مصطلح فلسفي. ماذا يعني؟
الا كان هذا الشيء تيثقل عليكم نغير الخطاب. انا ما غاديش نطول، ما غاديش استاذ عبد الصمد الا كان ممكن غير نقرب الميكرو تقربوا. انا غادي نحاول نركز. اكرموا الضيفه بالصمت الاخوان، الله يجزيكم بخير. فتتعرفوا باللي اول من اسس لهذا المفهوم نظريا هو ارسطو في كتاب الكون والفساد. في هذه الحاله ما هو الفساد؟ هو التفكك، هو ان لا يبقى الشيء على اصله. إذن النظرية مبنية على أن لكل شيء مصدر أو أصل كامل، وفي الزمن، في السيرورة، في التاريخ يطرأ عليه تفكك فساد بحال الطعام، ويحتاج الأمر بين الفينة والأخرى إلى إصلاحه، أي إلى العودة به إلى أصله. أنا هنا غادي نوقف باش نقول لكم بأنه ما هو المرجع ديال الإصلاح في نظرية الإصلاح. نرجعوا للتاريخ. في التاريخ غادي نلقاو بأنه الاستعمار أي الرأسمالية الغربية عندما اقتحمت ديارنا اقتحمتها باسم الإصلاح، على أساس أن البلد غير مؤهل لا لإقامة النظام ولا لإرجاع الديون، وبالتالي على فرنسا أن تدخل لفرض الاستقرار وفرض ما به تعيد ديونها. وبالطبع هذه العملية عندها مقدمات، لأن فرنسا قبل أن تستعمر المغرب استعمرت الجزائر، ودارت الحرب ديال 1845 و 1880 ومدريد 1882 والخزيرات 1906، واحتلت الأراضي 4000 هكتار في دكالة، ودارت الحمايات الشخصية وشجعت الإقطاع المحلي والشعوذة الدينية، وأنتجت الفتن بما فرضت على الدولة أن تخضع أولاً لقروضها. هذا الإصلاح الأول هو القرض. ولكن هل هذا إصلاح؟ بما يستتبعه من ربا فاحش. وفي هذا الصدد غادي نقول لكم غير ملاحظة عابرة. عبد العزيز الملك عبد العزيز السلطان ملي بدا بالإصلاح، ترتيب الضريبة على الفلاحة، حاربوه. فالاستعمار لا يشجع الإصلاح بالرغم من أنه يوحي بأنه يصلح. وبالطبع أنتم تعرفون أنه في القطاع الديني مثل الأمس مثل اليوم أحدثوا فوضى وفتنة وإفساد بتشجيع المواسم والطرق والزوايا، وأبرزها عبد الحي الكتاني الذي كان عالما كبيرا ولكنه كان فاسدا كبيرا على صعيد نشر الشعوذة إلى آخره. إذن بالطبع غادي تقولوا لي ولكن الفرنسيين أحدثوا إصلاحات، يعني بناوا الطرق والسدود والموانئ والسكك الحديدية والمناجم والمدارس والمستشفيات، هذا صحيح. ولكن حسب دراسة أخيرة لمدة 20 سنة في الولايات المتحدة الأمريكية حول توازن الموازنة بين فوائد الاستعمار ومضاره، الخلاصة كانت هي أن مضاره أكبر من فوائده. والضرر الرئيسي والمركزي هو أنه منع البلد من تطوره التلقائي، والثاني وجه تاريخها، اقتصادها، سياستها، بنياتها نحو التبعية، وبالتالي خلق واحد الوضعية ديال أنك دائما ستبقى تابعا. وبالطبع أخطر ذلك فضلا على سيادة اللغة الفرنسية وسيادة الإدارة الفرنسية مازال تنتشكوا منها
والسيادة، ولا أخطر ذلك هو أنه ترك نخبة لا تشتغل إلا في شروط الاستتباع. لذلك أنا تنطرح السؤال ماشي عليكم باعتباركم عدليين، ولكن تنطرح السؤال على المغاربة، على العرب، على المسلمين، على العالم الثالث كله. هل يمكن للإصلاح أن يتم إذا كان مرجعه هو النظام الرأسمالي؟ والحال أن مراجع كل الخطابات الإصلاحية في المغرب وخارجه هي مراجع المؤسسات الرأسمالية الدولية. اليوم صندوق النقد الدولي والبنك العالمي ومنظمة التجارة العالمية ونادي باريس إلى آخره. ولكن واش الرأسمالية الآن تستطيع أن تفيدنا؟ والحال أنها مفلسة مأزومة، لا يمكن على الأقل في القرن التاسع عشر كانت تصدر أزماتها لنا، ولكن أيضا كانت تصدر بعض فضائلها. لماذا؟ لأنها كانت في صعود، ولذلك تركت لنا بعض بنات. أما الرأسمالية اليوم هي تتخرب فقط في أفغانستان، في العراق، في ليبيا، في سوريا، وتفكك. شوفوا ماذا تقوم به في القيام. أنا تسميها رأسمالية الظلام، القمار وتجارات العهرة وتجارة المخدرات وتجارة والمضاربة والاحتكار والربا الفاحش إلى آخره. وهي نفسها الولايات المتحدة الأمريكية لو كانت في القرن التاسع عشر لكانت في حاجة إلى من يحميها، لأن ملي فرنسا وإسبانيا دخلوا حماونا ما كانش الديون ديالنا مثل الديون الأمريكية اليوم. أمريكا الآن تيتسالها 20 تريليون دولار ودخلها القومي ما بين 16-17 تريليون دولار. بماذا ستحل مشكلاتها؟ ستحلها على حسابنا، سواء اقتصاديا والإجراءات لا حصر لها، أو سياسيا. وأنتم تشوفوا ماذا يحدث في السعودية بسبب التناقضات الأمريكية بين المجمع الصناعي العسكري والمجمع الصناعي المدني. زولوا عبد الله، جابوا هذاك، باركوا هذاك، اعتقلوا هذاك، داروا كذا. ماذا يقع في تركيا؟ محاولة الانقلاب العسكري اللي كان يعبر على إرادة أمريكية ضد إرادة أمريكية، في الحالتين أمريكيين. قطر والإمارات كلاهما أمريكي الهوى، ولكن قطر تتبع جناحا، والإمارات التي نصطلى من نارها، لأن البام هو ابن المخابرات الفرنسية وابن الإمارات العربية المتحدة. ولذلك يعني النظام الرأسمالي العالمي اليوم لن يفيدنا بل يضر بنا. ولهذا وانا نزيد نقول لكم واحد باش نختتم، انا متشائم. صاحب الجلاله قال انا متشائم وعاوتاني تراجع، قال انا ماشي متشائم، ولكن في الحقيقه متشائم، لان الخطاب الاخير ديالو شنو الخلاصه ديالو؟ الى اعتبرتي باللي الاحزاب فاشله، واش كاينه شي ديمقراطيه بلا احزاب؟ وعلاش تتوحد؟ علاش لماذا توحيد الاحزاب؟ هذوك فاشلين، والعداله والتنميه شنو المشكل عندها؟ الخطاب يتكلم عمليا، يتحدث عن الحكامه بانها هي الازمه. نعم كي قلتوا انتم ماشي بلاصه هنا الحكمه، ولكن لا يجوز ان تكون على حساب الديمقراطيه. لا يجوز ان نتراجع عن الديمقراطيه لمصلحه شيء اسمه الحكمه. النقطه الثالثه هي اللي خطيره وخصني ننبهكم لها كمواطنين راشدين قاده، هو ان الخطاب حول الاداره المقصود به الاداره ديال القطاع العام، لان الولايات المتحده الامريكيه الان واقفه تطلب من المغرب 25% من الفوسفات، وانتم تتعرفوا باللي الفوسفات هو ثروتنا الاهم وثروه الاجيال المقبله. والمغرب
أرضه كلها فوسفات، كلها. وبالطبع الغرب يعرف بأن هذا المغرب اللي كان فيه يوسف بن تاشفين وعبد المؤمن بن علي والمهدي بن تومارت من الممكن أن يسترجع مجده ومقوماته حاضرة، لذلك هو مستهدف في ترابه الصحراء، ومستهدف ببعض الفتن الصغيرة هنا وهناك، سواء بقضية كيف طرحت مسألة الأمازيغية، كيف تطرح الآن مسألة الفرنسية، كيف تطرح مسألة يعني واحد العدد القضايا مغلوطة صحيحة، ولكن الطريقة اللي تطرح بها مقصود بها الفتنة وليس الاستقرار. لذلك أنا أعتقد هكذا تنتصور باللي كاين ضغوط على المغرب من أجل أن يتخلى عن قطاعه العام. ولعلمكم راه القطاع العام 150 مؤسسة عمومية أو شبه عمومية هي من يقف عليها المغرب. إلا مشاو دخلوا السكك الحديدية والخطوط الملكية والطرق السيارة والفوسفات بالطبع ذكرته إلى آخره، فعندئذ بماذا؟ لذلك يعني الملخص هذا خطاب نقدي ونقدي ذاتي، أنا أعتبر نفسي ضمنكم، لأن الاستراتيجية اللي أنتم تتقودوها هي استراتيجية الديمقراطية، وبالتالي جميع الديمقراطيين والوطنيين لا يمكن أن يكونوا إلا معكم تلقائيا. ولذلك وهذا أقوله للجميع على كل حال، ماشي لأن أنتم اللي رافعين الراية الآن، ولذلك يهمنا نجاحكم، لأن في نجاحكم نجاح للوطن. لذلك حتى نتكلم بلغة النقد لا أمارس نقدا لآخر بل نقدا للذات، لأن كلنا في سفينة واحدة، لا بد من مراجعات. وأنا 100% أنا ناقشت مع زعيمكم وزعيمنا، ولكن ما تجرأتش في نقاشي معه أن أطرح عليه المسألة الدستورية. درت إشارات، ولكن فرحت جدا عندما انتبه إلى أن الخطأ أو من بين الأخطاء الرئيسية التي يجب مراجعتها هو المسألة الدستورية. وغادي نقول لكم غير جوج نقاط ولا ثلاثة ماشي 10. المسألة الأولى هو خصنا في الدستور نطرحوا مبدأ الجرح والتعديل. هذا المبدأ الذي أسسه المسلمون وتأسس نظريا على يد المحدثين، وذلك يعني أنه لا معنى لكي أحاسب مسؤولا بعد أن يخطئ، لا معنى لها. الآن في الولايات المتحدة هذا مثال، أو في إيران هذا مثال، لا يترشح إلا من تعرض. بحال كي تعملوا أنتم في الانتخابات، كل مترشح داخل هيئاتكم يخضع للجرح والتعديل. وطبعا ملي تيعرف راسو باللي راه يمكن يكون عنده شي اسرار تعرفها مرته ولا خوه ولا اخته ولا جاره ولا صاحبه وما تيعرفوهاش الاخرين، يخاف يزيد لقدام، تيرجع للور. اذا علاش نمشطوا لهذا القرع شعره؟ قبل ما يتحمل المسؤوليه خصو يخضع للمحاسبه في المؤسسات من جهه وعلى الصعيد الاعلام من جهه اخرى. المساله الثانيه كارثه، وراه السيراميد انتبه لها قبل ان يرفع يده او ترفع يده من المسؤوليه. هذيك الشعار ديال استقلال القضاء راه خطير وخطير جدا. هذا مبدأ ثالث من اهم مبادئ الديمقراطيه هو استقلال القضاء. ولكن ما هو واش المطلوب هو استقلال القضاء او استقلال القضاة؟ وهذا نقاش طويل انا راني صغت فيه بزاف الامور. المسألة الثالثة في الإدارة كاين بزاف المناقشات، ولكن غنقول لكم غير بعضها، لأن الديمقراطية الليبرالية راه هي مفلسة الآن، يعني ما، ولكن كاين ديمقراطيات أخرى. إذا خصنا نعتمدوا بعض مبادئ الديمقراطية المباشرة. المستشار البلدية المقاطعة هو نفسه المقدمة الحي. الإدارة
الحكومة التناوب السي عبد الرحمن طرحت هذه المسألة ديال تخليق الإدارة عن طريق لجان اليقظة منتخبين داخل الإدارة. طبعا فشلت. أتمنى أن نطرحها، أن يطرح حزبكم، وهناك قضايا أخرى كثيرة. شكرا لكم. شكرا. مرة أخرى أنا في الحقيقة جد محرج، لأن كاينة تقاليد ولا بروتوكولات لا تسمح لي أن أتدخل في الشؤون يعني الدقيقة الداخلية، أما الشؤون العامة راهي مشتركة على كل حال. ولذلك كنت غادي نتكلم حسب ما وصلني من قضايا ولا ما فهمته ولا ما سمعت إليه، وتنتمنى ما نغلطش يعني في السيرات. يعني كاين حوايج مثلا مع السي عبد العزيز ولا مع السي الشوباني يمكن نذكر معاه بيناتنا فيها، ولكن صعيب عليا نتكلم هنايا. سي صمد داك الميكرو ولا كان ممكن تقربوا شويه؟ اذا عندي بعض التوضيحات فقط. انا حيت قلت كلمه تشاؤم ورغم انها من الناحيه السياسيه ما عندهاش اعتبار كبير، ولكن هو الملك البلاد كاع كاملو قالها. انا الا بغيت نقول متشائل، يعني متشائم ومتفائل بزوج، لان المناضل ما يمكنش ما يكونش متفائل. ولكن ايضا تيخص كي تيقول غرامشي يعني اراده متفائله وعقل متشائم. وإلا عندي شي خلاف بسيط مع السي عبد العزيز الرباح في استراتيجيات الخطاب، هو ان النقاش خصو يبقى في السياسه ماشي في الاشخاص. لان السي عبد العزيز واش كاين شي حد غادي يطعن فيك؟ حاشا. انت اكبر من ان تنزل الى مستوى تشكيكات. ومع ذلك يعني الشرعيه ديالك ثابته حزبيا وثابته شعبيا، وبالتالي خص يبقى النقاش في السياسه. اذا الملاحظه الثانيه ان حيت قلت كلمه تشاؤم من الخطاب الملكي الاخير، وراني قلتها وقالوها بزاف الناس، ولكن انا قلتها ان اللي صاغ هذاك الخطاب خطاب مرتبك، تيضرب هكذا ويضرب هكذا. اللي صاغ هذه المره الخطاب الملكي على الاقل يمكن نقول غير موفق. وانا مباشره درت تصريح قلت باللي في اخر المطاف المقصود به الياس خصو يمشي بحالاته منذ البدايه، وفعلا هذا هو اللي كان. ولكن وقع ادخال هذا الهدف ضمن قضايا شوشت على المتلقي. والحال ان الخطب الملكيه عاده منذ المرحوم محمد الخامس والحسن الثاني تكون واضحه سياسيا. هذه فيها، ولذلك قلت ما قلته. المساله الثانيه تدخل في النقاش غير المباشر مع السي عبد العزيز الرباح. بغيت نقول فقط بان خصوم الديمقراطيه اشرار كبار وخطيرين جدا، والمؤامرات ديالهم لا تتوقف عند حد، وخبثهم. وانا لاحظت في الخطاب الاخير ديال المجلس الوطني قال السي بكيران كنت نقول لكم التماسيح التي تفترس فريستها وتغوص في المستنقع، انا بل له هو مؤهل باش يبان ليه اكثر مني واكثر منكم اكثر منا انه كاين اساليب اخرى خطيره جدا وتبدو بريئه في الظاهر وكذا. ولذلك الاخوان والاخوات عندما يطرحون الاسئله ليس عن الذات وانما عن العدو الذي يتوسل بوسائل جهنميه. ونعطيكم مثال، امثله تعرفوها. جنوب افريقيا حزب المؤتمر الوطني حزب عتيد وله زعماء مثل مانديلا جبار يصبح زعيم على الصعيد العالمي ماشي على الصعيد الافريقي او جنوب افريقيا، وعنده جيش ونقابه واحده ديال الطبقه العامله والموظفين، وعندهم الملايير في الميزانيه ديالهم،
وعندهم والعالم كله توافق معهم واتفق معهم ونجحوا في معركتين في نفس الوقت: التحرر الوطني والانتقال الديمقراطي. ولكن ما هو مصير جنوب افريقيا الان؟ الان جنوب افريقيا مهزله، فضيحه، وطبعا نحن نعاني منها. وهذاك الشيء ديال المعاناه اللي تنعانيو منها هو جزء صغير مما يدبر لها. الان مازال فيها مقاومات داخليه، ولكن استطاعت الامبرياليه ان تخترق الحزب. نقول لكم كاع بحال هذا رئيس كذا حتى بالعيالات، وباش استطاعوا بوليزاريو عنده واحد وزير خارجيتهم كذا صيفطوا ليه امراه هي اللي كانت سفيره تمايا وتصاحبت معاه، وبدا الفساد ينخره اخلاقيا ليصبح فساد سياسي، وضاعت جنوب افريقيا. لذلك يعني الحضاره ضاعت لنا حتى احنا في الحقيقه، لان احنا ساعدنا جنوب افريقيا في التحرر ديالها، ولكنها ارتدت علينا بما يناقض ما قدمنا لها وما قدم لها غيرنا. فبالتالي خطر ان الاعداء ديال الديمقراطيه يفسدوا التجربه بوسائل جهنميه، هذا موضوعي وتيخصنا نكونوا منتبهين ليه. وانا غادي نقول لكم واحد النقطه من هذه النقاط غادي نتجر عليها شويه. مساله الشخصنه ماشي دائما عيب، لانه السياسه العليا غالبا تكون شخصيه، سواء بالنسبه للحاكم او بالنسبه للمعارض. ولكن احنا الخصومه ديالنا مع من؟ وديالكم مع من؟ مع البطانه وليس مع الملك. ولكن هذوك البطانه هم الذين يدفعون بالسلطه العليا التي يفترض ان تمثل الشعب كامل باش يولي تيمثل غير جزء فقط وتيبالغوا. وانتم شفتوا دوك اللي كانوا تيبوسوا اليد من هنا ومن هنا وتيكبروا كذا، وما داروا الانقلاب الاول وما داروا الانقلاب الثاني، يعني هما اعداء الملكيه في الحقيقه، ولكنهم يظهرون لها ما قد، في حين انه بالمقابل كيف مارس العلاقات السي بالكيران مع الملكيه، مع صاحب الجلاله بالخصوص ماشي فقط مع الملكيه، هي سياسه فيها ضمنيا النصيحه، وفيها ضمنيا انت ملكنا وعلى راسنا، ولكن ضمن اختيارات، ضمن الدستور، ضمن اختيارات ديمقراطيه الى اخره. ولهذا هو مستهدف. وغادي نجيب نقطه اخيره حول قضيه الزعامه. الزعيم ما عندناش شي قوانين مضبوطه باش، ولكن العنصر الحاسم فيه ما كافيش حزب يقدم واحد باش يكون زعيم، ما كافيش. كاين الرأي المجتمع، والدليل على ذلك علّل الفاسي مع بن الحسن الوزاني. إلا بغينا حنا كمثقفين نقارنوا بيناتهم تيبان بن الحسن الوزاني كان أفضل، ولكن اللي وقع أن الجماهير لسبب يخصها والمرحلة التاريخية رفعت اسم علال، وانتهى بن الحسن الوزاني إلى التهميش مع أنه رجل وطني وعاقل وتيفكر في المسألة الديمقراطية في زمن سابق إلى آخره. ولذلك أنا قلت حتى السي بكيران، يعني دائما خذوا بعد هذا القانون: السياسة عندما تصبح عليا تصبح شخصية. الناس اللي صوتوا بديك الكثافة على العدالة والتنمية 70% من صوتهم فيه شخص بالكيران. هذا الشيء اللي عطى الله. ما قراوش البرنامج الحزبي، وربما ما متفقينش مع الايديولوجيه، ربما. لأن نقول لكم بعد واحد الخبر خطير جدا، انهم هما فين غلطوا؟ ما غلطوش في التقدير، في التحليل. عارفوا باللي قوه الحزب كاينه عند بكيران في شخص، اذا خصهم يركزوا عليه. المساله الثانيه قالوا باللي قوه الحزب بالكيران هي في قدرته على التواصل مع الجماهير بمختلف فئاتها، وتقريبا النساء ديال البرجوازيه المغربيه كلهم معه، وجزء كبير من البرجوازيه المغربيه صوتوا. اش قالوا مع راسهم؟ هذا هو الغلط القاتل. قالوا خصنا نوجدوا ليه شي شخص اللي يواجهه.
والشخص ظنهما انه هو قوته في لسانه، قالوا حتى حنا خصنا نقلبوا على شي واحد يكون لسين. فلهذا خلاو هذاك باكوري وخلاو الاخر وجابوه، وهنا كانت الخطا القاتل. ولذلك قضيه بالكيران راه ما بقاتش قضيه شخص في السياسه ديال الخصوم الديمقراطيه. وما ننساوش باللي النضال السياسي هو نضال رمزيات، في اخر المطاف رمزيات. وغادي نجيب نقطه رابعه، باش انا ما بغيتش ندخل في شؤونكم، ولكن انا من المحبين ومن الداعمين ومن المناصرين، ما بقى لي غير البطاقه ما عنديش. ولكن غادي نقول بصراحه، وهذا الشيء قلته وصلته في حينه، ان استهداف بالكيران كان استهداف سياسي، وكان المقصود به خط سياسي، فكر سياسي، اخلاق سياسيه. هذا هو اللي كان. النقطه الاخيره وهذا الشيء راه السي عبد العزيز تيعرفوا، ولكن مزيان نعمموه. السياسه ماشي هي فقط المبادئ والبرامج والاستراتيجيات، هذه راه سهله. اللي صعيب هو التكتيك. علاش؟ لان التكتيك هو اللي تيكتف وتيلخص وتيشخص وتيدير مفترق الطرق. راه الاتحاد الاشتراكي ما عمره كان غلط في المبادئ، وما عمره كان غلط في الاستراتيجيه، وما عمره كان غلط في التنظيم حتى هو، وما عمره كان غلط في البرامج كلها، ولكن في التكتيك دار اغلاط قاتله انتهت به الى ما انتهى. لان التكتيك في الاخر هو اللي تيبلور الاستراتيجيه وكل شيء. انا رايي ان النقاش عندكم من طبيعه تكتيكيه، ان انتم متفقين على كل شيء الاخر، ولكن هذيك التكتيكيه خصنا نعطيوها الوقت باش نناقشوها ونشوفوا فين كاين. وغادي وإلا سمح لي السيد الرئيس، دروك ما غنبقاش نتكلم، غادي نقول بعض الاخطاء الكبيره في نظري، وهذا الشيء قلته في حينه، ان ملي كان تينتهي الدستور وكان من حسن حظي انني شاركت بطريق غير مباشر، وكنت دائما على صله غير مباشره بالسيد الامين العام. وكان رايي اننا ما نستعجلوش، اللي عطى عطاه. عندنا 9 مارس وعندنا واحد اللجنه انا ما كنتش متفق، واخا فيها شخص تنحترمه بزاف السي عبد اللطيف المانوني، ولكن من بعد بان لي حوايج اخرى. ولكن كان اللي في يديه القرار هو العداله والتنميه. كان اللي في يديه القرار هو العداله والتنميه. ما كانش الدوله مهتمه نهائيا بشي حزب اخر. وكان المعتصم اذا في ذاك اللحظه كان علينا ان نصبر اكثر لنربح. هذا رايي وقلته في حينه، فوقع في نظري نوع من الاستعجال. مساله ثانيه، يعني مساله في بعض القضايا، هذا المحيط الذي يدعم العداله والتنميه وهو في عدده ربما اكثر من جماهير العداله والتنميه المنظمين، هذا وقع اهماله. واقر معي السي بكيران اخيرا، وفي ذاك الوقت قلت ليه بحال هذاك سميتو ذاك ديال الدار البيضاء يعني كثار هذوك الناس كان خص الحزب يدير لهم واحد الهيئه يخبرهم فيها بما اضطر اليه وما اكره عليه مثلا، لان ما كل شيء يقال ولا يجوز، والعدو يريدك ان تقوله، ولكن اصدقائك خصك تقولها لهم. المساله الثالثه كنت اقترحت انه الان ولا الحزب مسؤول على الدوله، وهذا شأن كبير. فكنت تنقول خص يكون واحد المدرسه للتفكير ولتكوين الاطر. للاسف من بعد البام خدا الفكره وقررها، ولكن ما دارهاش، دار واحد كذا. وحنا الى الان انا بالنسبه لي مازال مطروح. اخيرا مثلا في انتخابات، لا نسيت اسمحوني، وهذه قلتها ملي مات السي محمد بوسته، ملي كان الموقف مع حزب الاستقلال، ما عنديش الوقت باش نشرحها بزاف، ولكن المختصر كان علينا مباشره نديروا ميثاق مع حزب الاستقلال قبل من الزله ديال موريتانيا.
لو اننا علينا هما حاولوا يهربوه علينا، وفعلا فالعلاقه مع الاستقلال كان فيها شويه الارتباك. كانوا هما في المستوى، قالوا الا طلعتوا انتم احنا معكم، هذا جيد جدا، هذا جيد جدا. ولكن بالمقابل قبل ما يطيحوا في الزله كان علينا، ونقول لكم اكثر من هذا، قلتها حرفيا، لان هذا الكلام اللي غادي نقول دروك قلته لعبد الرحيم بوعبيد الله يرحمه باش اقتنع بالكتله الديمقراطيه، اننا احنا مسؤولين على حلفائنا حتى في اخطائهم. علاش؟ لان حزب الاستقلال او الاتحاد الاشتراكي معرض لضغط في الاداره، فعلينا من جهتنا ايضا ان نمارس ضغطا موازيا. ما معنى ضغط؟ ضغط ايجابي ماشي سلبي، بما في ذلك نجي نعيط على ذاك الشجر ونقول ليه راه الدائره الانتخابيه الا اخترتيها راه حنا ما غاديش. ونهار الاتحاديين عيطوا للسي بكيران في رمضان فرحت وعجبني الحال، لاننا بغينا نبعدوا الاتحاد الاشتراكي من الرجعيين، من الياس كاع. هذا الشيء ما اهتمش به، لانه تقال لي جاوبوني الاخوان في الحزب باننا احنا قررنا ان لا نتدخل في الشؤون الداخليه للاحزاب الصادقه او غير الصادقه. ولكن هذا ماشي تدخل سلبي، هذا تدخل بالايجاب. ثم النقطه الاخيره هو ترشيح غير الحزبيين، وهذا حزب العداله والتنميه في تركيا دارها، وكانت عندها ايجابيات لا تتصور، لاثبات بان هدف الحزب هو الديمقراطيه وليس. طبعا الاخوان في العداله والتنميه داروا مجهود لا شك في ذلك، ولكن لم يكن كافيا. مرة أخرى أشكركم جزيل الشكر على تشريفكم لي، وأنا على يقين كما قال السي الرباح. أنا علاش كلفت نفسي باش نجي؟ لأن حزب العدالة والتنمية ديال غدا هما أنتم. من هاد الناس غادي يكون رئيس الحكومة المقبل إن شاء الله. لا بكيران باقي بغيناه وانتم اللي غادي تكون فيكم رؤساء الجهات ورؤساء المقاطعات ورؤساء المجالس البلديه والغرف التجاريه والفلاحيه، ومنكم السفراء ان شاء الله وكذا، ولكن بان تكونوا في مستوى المهمه ديالكم. شكرا لكم. شكرا.